أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. هذه فيديو الثانية ولا الثالثة فيما يخص المساجد، فيما يخص لي زوفرتور دي موسكي. كنا هضرنا وتكلمنا مع الاوائل، حنا من الاوائل اللي تكلمنا، كان واحد مازال نتكلم ودرت ملاحظه، قلت انا مانيش مؤهل باش نتكلم على المساجد، تحلوا المساجد ولا. ومن بعد راني نشوف بلي دوك الناس يتكلم حتى من وراء البحار، هم يمدونا دي انستركسيون باش نحلوا المساجد بقوه. لحقت الدعوه خطوره. انا بعث واحد في مارس، في المواد لا في مارس، في المواد مارس بعث بريه مفتوحه لرئيس الجمهوريه، لرئيس تبون. فقبل ما تولي بانديمي قلت له سيدي الرئيس، هاد الكورونا هادية، هاد الفيروس هدايا يتحارب، ما يتحاربش من الفوق من لا بريزيدونس ولا من الوزاره، ولا يتحارب من لا باز. وعطيته مازال بريه، مازال بريه تقدروا تدخلوا تقراوها، نقدر نبيبليها لكم وكاع، واقيلا جلي بيبليي البريه كاع. قلت له بلي تحارب من تحت، تحارب لي كوميتي كارتي، يفو امبليكي الائمه، يفو امبليكي لي بريزيدون دا بي سي، يفو امبليكي لي كوميتي كارتي. هذا يتحارب الفيروس، سينون ما عادكو ديروا والو، ما كو ديروا والو. دوك راني نشوف بلي كان دي رياكسيون ان بي بارتو. الحمد لله سي بون، الناس يترياجي بور باش يوعيو الشعب، باسكو كاين اللي مازال ما فهموش باللي راني نشوفهم في الحومه انايا ستريكتومون امبوسيبل. كي تشوفهم قلبك يوجعك. مازال ما فهموش باللي سي فيروس تري تري دونجورو، يقتل، ما يسمحش، يعذب. والناس مازال ما خداتوش بالها. الوغ شكون اللي قادر يوعي الشعب؟ شكون اللي قادر يوعي لا باز؟ انا نشوفوا هنا بعد نشوف في التلفازه، نشوفوا بعد لي شان تيليفزيون، همهم الواحد هو الفوتبول. همهم الواحد كيفاش هذا الفوتبول هذا ولا لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا شغل عفيون الشعوب. حنا زمان كنا يتدو كانوا قلنا الدين عفيون الشعوب، دوك حنا نقول لهم باللي هذا الفوتبال هذايا عفيون الشعوب، اريتي. دوك نو سوم دون ان ايتا كريتيك مع هاد الفيروس هذا تري دونجورو. لازم قادره الدوله تحكم لي شان هادو، تحكمهم، تستعملهم للدعايه تاع الفيروس، تحبس الفوتبال هذا كاع. مازال تسيب واحد كبير شايب كاع كدا وكوستيم كدا ويهضر على الفوتبال كدا، ومخلي سي تري امبورطون. هذا الاخر، هذا الفيروس هذا ماهوش لعب. هذا الفيروس هذا كان دو مانيير دو كومباتر، سوا ناخذوه جند كجنود الله ونحاربوه بالتسبيح والذكر والصلاه على النبي والصدقه والصلاه وقيام الليل، ولا سواء ناخذوه فيروس كما خداوها كاع النصارى وخداوها كاع البلدان الاخرين. فيروس تاع فيروس جا هكذايا، نحاربوه، من نحاربوه بجد، نعلنوا عليه حرب، نعلنوا عليه حرب كبيره ماشي حرب صغيره. وتو الموند، تو الموند كاع الناس تبارتيسيبي في هذه الحرب هذا على الفيروس هذا، باسكو ما يسمحش، باسكو ما يسمحش. ولي زوفرتور دي موسكي، اول حاجه لازم انا ننصحكم بها، تحلوا المساجد. المساجد لازم يتحلوا، سي ابارتي دي موسكي كون بو كومباتر هذا لو فيروس هذا. ما عندكمش فوزافي اوكين شونس، سي ابارتي دي موسكي. ولا كاين نوتر سوليسيون، تخرجوا الجيش، سي تو. الشعب هذا هكذا لازم له، سوا تحلوا لي موسكي والائمه يقوموا بالدور تاعهم تاع التوعيه والدعوه ويخرجوا. كان زمان كانت جماعه التبليغ تخرج لبرا، يجي لك تقاعد ولا يجي السلام عليكم تفضل روح للجامع وكذا. ديروا هكذا، ديروا لا ميم شوز، جيبوا جماعه التبليغ هذه تخرج لبرا تسونسيبيليزي الناس، يخرجوا الائمه يقصوا مع الناس برا يسونسيبيليزيوهم، يخرجوا. قلنا لكم ديروا ان كوميتي دو كارتي اللي فيه لا بوليس، فيه لا جوندارميري، فيه الميدسان، فيه لي بومبي، وفيه الامام تاع الجامع. Chaque APC. Le président d'APC, c'est quoi? Le président d'APC, c'est le premier magistrat de la commune. C'est-à-dire ولا كانت كازينه تاع عسكر يحكم فيها، ولا كان لابوليس يحكم فيها، ولا كان سبيطار يحكم فيه، ولا كانت شركه تاع برودكسيون يحكم فيها. وراهم لي البريروغاتيف تاع لو بريزيدون دابيسي. ردوا لي البريروغاتيف تاعو، جو با بريزيدون دابيسي، مي ردوهم له وريسبونسابيليزيوه. سلوي لي ريسبونسابل هو يكون، شاك بريزيدون دابيسي يكون ريسبونسابل على لا كومين تاعو. سا فا سو ريغلي، باسكو علاش تولي تبان لا ريسبونسابيلتي تاعو، تبان المسؤول. هو ثاني با ريسبونسابيلتي دوطر بيرسون، ويلا دي كونتر ا روندر، il a des comptes à rendre. Il a des comptes à rendre. La daïra, le président de la République, il a des comptes à rendre. Le Premier ministre est responsabilisé. علاش on voit en France حنايا le Premier ministre
يا اخي فرنسا هنا قدامنا، علاش نشوفوا البريمي مينيستر البريزيدون دو لا ريبوبليك كونفوكي ان بريزيدون تاع لا كومين ويردوا بريمي مينيستر؟ عطيو الصلاحيات هذا البريزيدون دابيس، يردوا له لا ماجستراتور تاعو وحاسبوه. سينون امبوسيبل، باسكو الدعوه راهي غير تتكبر، و سي با غراف 500 600 700 حتى سي با غراف. اون ني با لي سول في لو موند. وماشي عيب كورونا هذا، شوف واحد عنده كورونا يخبي وهو عنده كورونا. نو، الكورونا هذا سي با ان فيروس تاع عيب بنادم هذا يقدر يجي لابورت تروح تشري الخبز عند البولونجي يحكم كورونا. ماهيش عيب كونتر نو اللي عنده كورونا يقول عندي كورونا بعدوني، خليوني ندير حاجه صحي في غردي ونعاود نبرا. ماشي يخبي عنده مريض باش يزيد يأذي واحد اخرين، ولا يزيد يروح عند الناس يعنق ويسلم وكذا. هذه بصفه عامه كونسيرنون كورونا، كونسيرنون لوزيفاتور دي موسكي. انا حبيت نوجه ثاني رساله لرئيس الجمهوريه على لي فو انتيليكتويال. راكو ديروا في القوانين وراكو ديروا في الدستور جديد. انا نطلب منكم باسكو كاين دي فو انتيليكتويال هنايا، سي انا نزقلهم لي زانتيليكتويال على سلمان رشدي. هادو باش يديروا اسهم باش يردعوا عليهم سيادهم في الخارج، يسبوا الرسول صلى الله عليه وسلم، يسبوا الدين، يسبوا الاسلام، يواسيوا معاهم فرحانين. هادو فرحانين كيغلقوا المساجد. هادوما الناس هاد النوع تاع كاين بزاف منهم في الجزائر راهم دايرين عراس كي المساجد مغلوقين. هادو انا نطلب من رئيس الجمهوريه يدير لنا قانون باش يحمي رسول الله صلى الله عليه وسلم، باش يحمي الدين الاسلامي كما دانا محمد الاطباء وكذا. تري بيان ما شاء الله. زيدوا ثاني ديروا لنا قانون باش يحمي الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول با بزون تحميوها هكذا باش يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم خير خلق الله. فهمت؟ مي لازم ديروا لنا قوانين باش ما يقعدوش شاك فوا يتجرحوا فينا، شاك فوا يديروا لنا في المشاكل، شاك فوا يضربونا في العاطفه تاعنا. قال العصا لمن عصى. تدنا الخط احمر الدين، خط احمر شغل العسكر، شغل الثوره، شغل المجاهدين، خط احمر الدين. ما دناش الدين تاعنا. ماشي اللي حاب يدير اسم حاب كذا يسب الرسول ويسب الدين ويسب الجوامع ويسب المسلمين. هذه ثاني باسكو نشوفها كون ديروا في وقت توجدوا في واحد الدستور باش توجدوا سي لو مومون باش ديروا لنا قانون دون سو سونس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.